أنا شاب الجهل. مثالي، أنا ما بهزرش، أنا بتكلم بجد. تتجوزيني؟ يا ريت يا حبيبي، يا ريت. لكن ما ينفعش أبدا، مش ممكن. مش ممكن ليه؟ أنا بحبك من كل قلبي، أنا ذقت معاكي طعم الدنيا وحلاوتها. أرجوك يا مثالي ما تسيبنيش. وأنا كمان حبيتك يا حبيبي. انت فعلا ما تعرفش انا بحبك قد ايه. انت احسن واحد في الدنيا، نفسي اعيش واموت في حضنك يا حبيبتي. يا حبيبتي لكن مش قادرة اتقبلك، مش قادرة. مش قادرة ليه؟ فهميني، مش قادرة ليه؟ نتالي استني، نتالي نتالي انتوا بيتوا ايه؟ في ايه؟ استاذ مصطفى الحقوني، البنت عايزه تستنى تتجوزني بس خايفه من البنات اللي معاها. اعملوا اي حاجه، انا مش هقدر اعيش من غيرها. عاجبك كده؟ انتوا اللي ناقصين ده الثاني. استاذ مصطفى ايه يا في ايه مالك؟ طيب بس انا بحبها قوي، انت محاسب وتقدر تحسبها. أرجوك ما تخليهاش تسيبني. حاضر حاضر. مسيو جلالة. يا سير. دي مجنونة، كل مرة تعرف واحد تحبه بسرعة وبعدين تفوق، وأنت كمان فوق لنفسك. أستاذ مصطفى كلمها لي. أه طبعا طبعا، ده كلام. بقول لك إيه بقى؟ فين العناوين؟ أه صب يا مصطفى، عشان دلوقتي في بلوة معانا، في بلوة معاكو، كل واحد بيشوف البلوة بتاعته. أوكي؟ تصبح على خير. احنا كويسين جدا. مش عارف. يمشوا كده اللي هيحملوا دستور من غير ما يزرع. صباح الخير، صباح الفل. نتالي نتالي نتالي، ما تسيبنيش يا نتالي.